السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في جديد أخبار اللاعبين متهربين. وحسب آخر الأخبار من فرنسا والتي أكدت بأن اللاعب الفرنكو الجزائري مغناس كليوش يتواجد على رادار أكبر النوادي الأوروبية، والتي ترى في الاستفادة من خدماته خلال فترة الانتقالات الشتوية الحالية، حيث أكدت صحيفة ليكيب الفرنسية بأن نادي AC ميلان الإيطالي وكذلك نادي تشيلسي الإنجليزي يرغبان في ضم اللاعب خلال فترة الانتقالات الشتوية الحالية، إلا أن نادي موناكو الفرنسي صدم كل الأندية التي ترى في الاستفادة من خدمات هذا اللاعب الشاب بعد رفضه الدخول في أي مفاوضات مع أي نادي، وتأجيل ذلك إلى غاية فترة الانتقالات الصيفية القادمة. مع العلم بأن النادي الفرنسي رفض التفريط في خدمات هذا اللاعب الشاب نظرا لكونه يدرك جيدا بأن القيمة السوقية للاعب مغناس ستشهد ارتفاع كبير خلال فترة الانتقالات الصيفية القادمة، خاصة وأنه بات يقدم مستويات أكثر من رائعة مع نادي موناكو، وهو ما جعل منه محل أطماع أكبر النوادي الأوروبية التي ترى في الاستفادة من خدماته مستقبلا. كما أن المستويات الكبيرة التي بات يقدمها اللاعب مغناس جعلت منه يدخل دائرة اهتمامات مدرب المنتخب الفرنسي الأول ديدي ديشون، والذي تابع مباراة ناديه ضد نادي باريس سان جيرمان من أجل الوقوف على مدى تطور مستواه، مع العلم بأن وسائل الإعلام في فرنسا تضغط على النخب الوطني الفرنسي من أجل خطف اللاعب من الجزائر. سلام.